الإخوان والأخوات، معكم هيدو إلكترونيت. اليوم جيت نقدم لكم l'Excel ولا tableur plus les fonctions اللي كاينين فيه باختصار بالدارجة المغربية. أولا نبداو على بركة الله، نمشيو نفتحو l'Excel ديالنا. أنا par défaut داير هنايا واحد la feuille، والهدف من هاد الفيديو اليوم هو أننا نخرجو كاملين كنعرفو نحسبو total ولا la somme في l'Excel. Donc les fonctions في l'Excel كاينين بزاف بزاف ديال les fonctions، وكل fonction عندها واحد الدور، وكل fonction لاش كتصلح، وكل fonction عندها les paramètres ديالها وعندها la syntaxe ديالها كيفاش كتكتب. Donc اولا حنايا غنشوفو la fonction ديال la somme، يعني اللي كتحسب لنا le total، نحسبو le total ديال هاد les élèves، كل élève شحال ال total اللي جاب هاد ال matière اللي عنده هنايا. Fonction باش كنخدموها ولا باش نعرفو la fonction نعقلو ليها خاصنا نكتبوها، حيت كاينين les fonctions في l'Excel déjà مكتوبين. يكفي انك كتمشي كتشوازي مثلا la fonction، كدير les formules، كتختار la fonction اللي بغيتي تسيليكسيونيها وتبقى تموديفي les paramètres. ولكن هاد الطريقة هادي كتجي من بعد ملي كتعرف la fonction ولاش كتصلح la fonction. اختصارا الوقت ما كتبقاش تكتب، كتمشي كتشوازي la fonction كتموديفي les paramètres. Donc نبداو بلا ما نطول عليكم، نحسبو la fonction اللي كتحسب لينا total ولا la somme. اولا في اي fonction اللي كنبغيو نكتبوها كنديرو plus ولا تساوي، هي غنديرو تساوي، pardon، نديرو تساوي. Donc باش غندير تساوي غندير somme، يعني هاد la fonction سميتها somme كتحسب لنا le total somme. كنكليكي هنايا، من بعد كتعطيني nombre 1 nombre 2، يعني كنجي انا les cellules اللي عندي هنايا كل cellule نختار اول cellule الاولى والاخرى، يعني هاد la marge هادي كلها تحسب لي ال total ديالها ولا la somme ديالها. Donc اول cellule ديالنا اللي عندنا هنايا معرفة بالاحداثيات B 4 B 4، كنكليك عليها ولا كنجي وكنكتب B 4 بحال بحال، يعني نفس ال méthode. كندير deux points، pardon، كندير deux points deux points، من بعد كنجي وكندير اخر cellule اللي عندي هنايا هي ديال sciences physiques اللي عندي فيها F 4 F 4، اما حتى هي كنسيليكسيونيها بحال هكا ولا كنكتبها كذلك كنكتبها مثلا F 4 كما كتبت الاولى F 4. من بعد اش كندير؟ كنسد القوس، كنكليكي entrée. Donc ها هو عطانا la somme. اللي بقى لينا شنو هو؟ ان هاد la somme كيفاش نطبقو على كاع هاد les cellules اللي عندي هنايا. يكفي انني نجي للاخر ديال هاد ال cellule هادي، كيبان لي هاد الزائد، كنكليكي deux fois ب la souris، هو كيطبق لي على كاع هاد les cellules اللي عندي هنايا كلها واحد. دابا صبح عندي la somme ولا ال total ديال les notes اللي جات. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو كيفاش نحسبو la moyenne بعد les classements.